عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتو شويه؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بالنسبه اليوم غناخذوا حصه في الكروشي، الدرس الثاني ان شاء الله. اللي غنحتاجو بحال ديما قلت لكم نخدموا بالصوفه، بالخيط ديال الصوفه اللي على جوج. عندنا كروشي اللي خدينا رقم 2 اونص، هو اللي كنخدموا به دابا. الدفتر اللي غنكتبوا فيه الرمز ديال الغرزه اللي عندنا، ستيلو، مقص وسكوتش. هادشي اللوازم ديال هاد الدرس ان شاء الله. نبداو بسم الله ان شاء الله. من بعد نشوفوا الرمز ديال الغرزه، وديك الساعه عاد نبداو نديرو التطبيق ديالها ان شاء الله. هانتوما البنات، بالنسبه للغرزه ديال السيمانه اللي فاتت كانت عندنا السليسله، طبقنا السيمانه الحصه اللي فاتت السليسله. هذا هو الشكل ديالها، كتجي بحال شكل شي في هكا، والرمز ديالها هو هذا الشكل البيضاوي. شفتوا البنات؟ اليوم ان شاء الله غنديروا الغرزه ديال الحشو، غرزه سمحوا لي بعدا غرزه حشو. الرمز ديالها هي عندها بالنسبه للغرزه حشو عندنا جوج ديال الرموز كنلقاو في لي باترون. بالنسبه للرمز الاول هو علامه زائد، اولا كنلقاو الرمز ديال ضرب علامه الضرب. هادو بجوج البنات كنلقاوهم رموز اللي عندنا في الباترونات. الا لقينا الزائده غتكون هي غرزه حشو، ولا لقينا الضرب هي غرزه حشو، يعني عندهم نفس المعنى. كتكون يعني دابا شنو غنديرو سليسيلات، واحد العدد سلسله غنخدموا عليها غرزه الحشو. الا درنا لها هذا الرمز غيكون عندنا صحيح، وهنايا السلسله باش غنبداو من سطر لسطر نتحولوا كنضربوا السلسله هي بمسافه غرزه حشو. هذه هي الاخر. اولا كنلقاو اولا يمكننا نديروا الثاني، يعني عندنا اما كنديروا علامه ضرب، اولا قلنا الزائد. ما بين السطر فين كنحولوا للسطر باش كنبغيو نحولوا للسطر كنديروا غرزه ثلاثيه. هاد الغرزه الثلاثيه هي بمثابه غرزه حشو، يعني باش ما كيجيناش ما نبداوش من هنا لغرزه الحشو، كنديروا ثلاثيه بوحده هي كتساوي لنا غرزه حشو بعدا. دابا نبداو بسم الله ان شاء الله. دابا هذا هو الرمز ديالها فيما لقينا في الباترون. غنبداو دابا ان شاء الله الخدمه ديال الكروشي. ناخذ الصوفه ديالنا اللي على جوج ونديروا العوينه ديالنا بحال ديما بحال ديك المره اللي فاتت، ونجبدوا الخيط ديالنا من في الوسط ديالها ونديروا ديك الخريصه اللي هي البدايه ديال السليسله. غنخدموا واحد العدد ديال السلسله بحال هكا كتذكير، وفي نفس الوقت غنوجدوا علاش غنخدموا غرزه الحشو. هانتوما ديما كندير الكروشي ما بين صبعي والخيط وكنجر ما بين الصبع وكنجر. هذه هي الغرزه ديال الفيديو اللي فايت اللي سبق هذا. نخدم واحد العدد بالسلسله ونبنيو عليها غرزه حشو هي اللي عندنا اليوم. كنحاول نخليها غليظه باش تبان الغرزه وبسهوله تطلع. بالنسبه للبنات هذا بالنسبه ليديكم ما تكونش مزيره وما تكونش ملخوفه بزاف، بركه هكا. دابا منين درنا واحد العدد ديال السلسلات كنخليو السلسله الاولى اللي هي مثابه غرزه حشو والثانيه اللي عليها، وكنجيو للثالثه وكنديروا الغرزه ديالنا. كنجي لهاد في ها شكون بحال شكل في عندي هنايا، كنتمنى يكون واضح ليكم. كنجي وكندير في هذاك الفي كناخذ النص الفوقاني وكندير فيه الكروشي. هانتوما نعاودها، كنخلي واحد جوج وكنمشي للثالثه لان عندي وحده هي مثابه غرزه حشو وهاد الغرزه اللي محطوطه عليها. كنمشي لهادي نص الفي كندخل فيها الكروشي وشوفوا الخيط ديما على صبعي وكندور وكنجر. شفتوا
دابا هما جوج ديال الخيط، جوج لويات على الكروشي عندي. كنجي نجبد الخيط المره الثانيه كنخدم جوج فيهم بجوج مره واحده. هذا هي غرزه حشو. نعاودوها. عندنا شكل في، غناخد نص الفوقاني ديال شكل في، ناخد غير النص ديال الفوقاني وغنلوي الحرير الخيط ديال الصوفه على الكروشي ونجر. كيكونوا عندي جوج فوق الكروشي كنجرهم دقه واحده. نعاود عندي هنايا هاد الشكل في، هاد الفي هادي كنجر كندير فيها الخيط الكروشي ديالي، كنشد الكروشي الخيط بالكروشي وكنجرو في هذيك العين كيعطيوني جوج. كنزيد نجبد نفس العمليه كتكرر. هذاك الفي النص الفوقاني كنجبد منه الخيط وكنجر مره ثانيه بالكروشي نص الفي، كنجبد الخيط عندي. هانتوما هي بدات كتكون الغرزه. كنجبد في هذيك جوج غرزات، جوج عيون اللي عندي. هانتوما عاوتاني هكا شحال عندي من عين جوج، غنجر فيهم بجوج دقه واحده. غنمشي هكا شكل في، كان النص الفوقاني كندير فيه الكروشي كندخل فيه كنجبد الخيط اللي عندي محطوط على صبعي. هادو هكا باش تبان لكم بحال هكا. ها هي الفي، شتي الفي كي دايره، وغنحطها هنا في هاد النص الفوقاني. كندير الكروشي وكنجبد بالراس ديال الكروشي الصوفه اللي عندي على الصبع. وعندي جوج غرز، يعني هاد جوج خيوط اللي هنايا غنجرهم دقه واحده هكا. شفتوا البنات؟ هانتوما غنخدمو حتى للطرف السلسله اللي خدمنا باش نشوفو كي غنديرو نطلعو السطر الثاني. وديما كنقولكم ما تكونش يديكم مرخوفه، ما تكونش مزيره، لان كانت مرخوفه غتبان هنايا غتكون الغرزه يعني فيها العيون بزاف. انا كنجبدو ولكن في نفس الوقت هانتوما راه ما كتعطينيش الوسوعيه، كيبقى مزيره. نفس القضيه كندخل في نص الفي الفوقاني وكنجبد، كيبقاو يكونوا عندي جوج على الكروشي وكنجرهم. كتكون عندي هنايا كنجر. هانتوما البنات قلنا هنايا سلسله السلسله الثلاثيه اللي خدمت، ها هي خدمتها للطرف، هي هذه عندي. هانتوما خدمتها كلها. فاش نبغي نطلع للسطر الثاني شنو كندير؟ كنخدم السلسله وحده، السلسله نعاود نحلها. السلسله قلنا هي اللي كنكون الخيط على صبعي وكندير الكروشي كنجبدو وكتعطيني السلسله، ونشد الخدمه وندورها وكنخلي هاد الفيلو هاد الاولى هي هذه اللي درت عليها هاد السلسله. غنمشي للثانيه غنجبد الفي كلها. هانتوما البنات كنحاول كنتمنى تكون باينه لكم. عندنا شكل في هانتوما، ها هي شكل في. هذيك في غنجبدها كلها في خطره واحده وكنجرها. غنجبدها كلها وكنجر في وسط منها الخيط كيعطيني جوج وكنجبد. الاساس ديما عندنا غرزه حشو كيكون عندي جوج هنا د اللويات فوق الخيط فوق الكروشي وكنجبدهم في دقه. كندير تحت الفي وكنجبدهم في دقه واحده. كنديرها هكا كنجبدهم دقه واحده. كتكون عندي هكا جوج دقه واحده وكنجبدهم جوج دقه واحده. هانتوما فوق تحت الفي جوج دقه واحده وكنجبدهم. كيكون عندي جوج عندي الفي بعدا هي الاولى كتكون عندي نجبدها كامله. كنأكد على الفي كلها لان غنديروها ان شاء الله هاد غرزه حشو بنصف في وغتشوفوا الفرق بيناتهم. غنجرها كامله، نشد الفي كلها. هانتوما البنات هي الفي
نحاول نبينها لكم. شفتوا الفي كي دايره فوق الكروشي كلها، شديت الفي كلها من تحت منها، كندير الكروشي ديالي وكنجبد الخيط باش يعطيني اللويه الثانيه على هاي جوج عندي فوق الكروشي، ونجبدهم الفي كلها وكنجبد هكا البنات، وكنجبدو بحال هكا. هانتوما البنات بحال هكا. هكا البنات، هانتوما البنات هكا. دابا بقات لي العين الاخرى حتى هي كنخدمها. دابا غنديرو سلسله وندورو الخدمه نفس بحال الاول. غنخليو الفي الاولى اللي عليها السلسله، وغنمشيو للفي الثانيه ونديرها، ندخل الكروشي في الفي كله، وكنجبد الخيط في وسط من هذاك الفي. كيكون عندي جوج وكنرجع نجبد. دابا نخدم واحد المسافه ونوريكم كي غتجي في الشكل ديالها. هانتوما البنات خدمت واحد شويه، نكمل معكم هذا السطر هذا باش نوريكم كي غادي نقطع الخيط. المهم ديما كنشد الفي كلها كنجر، كيكون عندي جوج لويات فوق الكروشي وكنجرهم الفي كلها، كنجر جوج لويات كنجر فيها دقه واحده الخيط، كنحشي مع الفي كنجبد، كنحشي في هاد الفي وكنجبد الخيط. كيكون عندي جوج فوق الكروشي كنجبدهم في دقه الفي، كنكون عندي جوج وكنجبد. هانتوما بقات هاد جوج غرزات الاخرى هاي هنايا البنات فين كتكون عندنا السلسله ما كتكونش عندنا واحد الفي، كنحشيو ما بين هذيك البلاصه اللي حدا ما بين السلسله وبين نصف عمود، بين غرزه حشويه. ربي يسمحوا لي كنعتذر على كندير فيها الكروشي ونجر. هنايا شي شويه كتكون قاصحه لان كتكون الخدمه ديال يديك مزيره، كتكون شي شويه كتبغيش تجبد. كيكون عندي جوج وكنجر. هنايا ساليت، غنكون ساليت الغرزه ديالي هنايا بركه. كتافيو بهذا الخط كنجي كناخذ واحد المسافه ونقطع فيها، ومني باش كنفينيو الخدمه ديالنا كنجي كنجرو. مجرد ما كنجر هذيك الخرصه وهي كتزير الخدمه. حنايا دابا هادي شونطيو باش ما كيبغي هذا يتقتل، كنشوف كنديرو كنجيبو ابره وكنبقاو ندخلوها هنا في واحد المسافه هنايا وكنقطعوها. ونفس الشيء بالنسبه لهادي، هادي الا بغينا نخدمو بها شي حاجه يعني غنصبنو نردوه بحال لي كاشكول ولا شي حاجه. اما دابا هي موديل غنقطعها هكا ونحيدها، حنا ما غنصبنوه ما والو، يعني راه ماشي مشكله. غنشدو الفيتر ديالنا اللي درنا فيه الرمز بحال هكا. هاهي الغرزه كي كتبان، كنتمنى تكون واضحه لكم. هاد الظهر ديالها كي داير، وها الوجه ديالها. هانتوما البنات هادي كنجبدها ما كتجبدليش، هادي كنت كنشد فيها الفي كله، هادي انا كنأكد على الفي كلها باش تفهموا. هادي كنا كنشدو فيها كامله، غنشدها ونلصقها هنا بحال هكا. الجهه الثانيه بحال هكا، وغنحتفظ عليها بها. اللي
كيبغي يدير يعني يكولي بشي حاجه د الكولا حسن ما بغاش السكوتش يديرها وكيحتفظ بها بحال هكا، اولا يدير ملف ويديرو في كراستور كبير. المهم كتبقى لك هذا بحال شكل الضروس، يعني باش تبقى لك فيما تبان لك الغرزه بغيتيها كتعرف الشكل ديالها، كتعرف الرمز ديال شنو كتعني. هذه ماشي دائما غنخدموها بحال هكا الطرف كله، نقدروا ندخلوها يعني في الباترون نخدموا نستعملوها في يعني بزاف مع زات الغرز. هذه هي الحصه ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى ديال الكروشي. غتكون هاد الغرزه النيت ديال الحاشو بطريقه جديده وشنو غتعطينا نتيجه جديده ان شاء الله. الى الملتقى، كنتمنىكم نلقاكم دائما بخير وعلى خير. البنات اللي عجبكم الفيديو ديروا ليه جيم، اللي مشارك معايا ديما كيوصلوا الجديد ان شاء الله. اللي مازال ما اشتركش وعجباتو القناه ديالي يدير مشاركه ويفعل الجرس باش ما توصلوا اي جديد. والتعاليق ديالكم دائما انا كنهتم بها، كنجاوب البنات كاملين اللي كيديروا لي التعاليق، وكنشكركم وكنقول لكم ان شاء الله كاينه استمراريه وفيديوهات غيكونوا على حساب الكروشي، الورشه الكروشي ان شاء الله. بسلام عليكم، وكنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير مره اخرى.